السلام عليكم الاخوان، تحية عسكرية لاي واحد شاف هذا la vidéo. هذا بالنسبة لهاد la vidéo غنجاوب فيه كاع الناس اللي سولوني علاش انا مني ناوي نخرج من ال domaine ديال الصمته ولا ديال المخزن، علاش دخلت في الاول. غنجاوبكم علاش دخلت في الاول وعلاش خرجت واشنو درت حتى خرجت، يعني شنو وجدت حتى خرجت وال trajet كاملة اللي دزت منها. donc هاد القصة هادي ضروري ما غتنفعك وغتاخذ منها شي عبره، لما كانت كثيرة غتكون قليله ولا غتنفع شي واحد كتعرفه. باش ما نطولش عليكم، انا الاخوان نهار عقلت على راسي لقيت راسي يتيم، غير انا والوالده، الوالد والوالدة مفارقين. donc كاين غير انا والوالده، الوالد ما مزوج الله يسهل عليه ماشي مشكل. الوالدة كتخدم عليا من نهار حليت عيني، انا مازال صغير. وصلت لديك quatrième cinquième ولا بان تعرف شوية وليت تنخدم على راسي. هنا مفاهمين حتى لهنا مفاهمين. وصلت لل bac، donc خاصني شي طريقه باش نصوفي. انا وليت راجل، donc وليت في ديك 17 عام 18 عام، ما بقاتش متقبل ديك القضية ديال الوالدة تضرب تماره وانا نمشي نقرا ولا ندير la fac ولا نفكر في شي حاجة اخرى مور الباك. ما يمكنش، ما عندناش اصلا حتى les moyens، ما يمكنش، لانه الوالدة خدامه ب 300 درهم السيمانه، راه ما يمكنش غادي توفر ليا لا la fac لا école تكون supérieure لا حتى حاجه. donc خاصني شي حاجة باش غادي نصوفي الوالدة تريح، لانه بنادم تيبدا يكبر، اللهم بارك، راه خدمات عندنا الله يخليها صحيح حتى شحال من سنه. donc خاصني ندير شي حاجه. اشنو درت؟ كانت عندنا واحد الدار صغيره، بقيت واقف الوالدة قلت لها بغيت نحرق، بحكم انه المنطقة اللي فيها حنا ديال النواحي ديال انا في مدينة بجعد، بني ملال، خريبكة، الفقيه بن صالح، معروفين بالحريق، الحريق والمخزن، هادشي اللي عندنا. ما عندنا لا معامل لا مصانع لا حتى لعبه، ياك؟ donc درت كيف ما داروا الدراري، مشيت حطينا الارض الدار في البنكه، هزينا كريدي، مشيت حرقت بيه. شحال كنحرق؟ كنحرق 8 المرات، 8 هادو وهادو. حرقت من اصيلة، من العريش، من مولاي بوسلهام، من طنجه، من ناظور، من الحسيمه، من بويافر، من الدريوش. حرقت 8 المرات، اقسم بالله 8 المرات. ما سهلش ليا الله، كان العقل طايش شويه، تنقول والو انا بغيت ديك البلاد كذا بالموت باش ما كان. المهم تنبقى نتفكر تبقى نضحك، ما سهلش ليا الله في هذيك البلاد. مني رجعت انا رجعت الفلوس، الوالدة تتخلص، تخدم وتتخلص الكريدي لانه راهنين الدار. donc انا اشنو الطريق عندي مسدودة، كاين حل واحد هو المخزن باش غنصوف، حل واحد هو المخزن، ما عنديش شي مخرج اخر. والمخزن بحكم انا كان عندي واحد l'avantage ديال كنت athlète، يعني كنت تندير العاب القوى، كانت عندي la licence ديال l'athlétisme، كنت ندفع، كانت تتعاوني زعما في القبول، انا يعني مقبول كما بغا نقولوا، كانت عندي la forme ديال الجري وداكشي، كنت دايز. مشيت دفعت، تقبلت من الاول، تقبلت، دوزت stage، ضربت شهرين مني تخرجت انا في اصيلة، في مدينة اصيلة. اول شهرين ما بانش ليا في ال plan، وليت تنفكر اشنو الطريقة اللي غادي ندير باش نخرج من ال service وانا رابح ماشي خاسر، باش نخرج من ال service وانا داير شي حاجة. وليت تنفكر صافي اشنو غادي ندير، ما شنو غندير. كانت عندي 2 المليون ديال ال rappel، كانت عندي 2 المليون ديال ال rappel. اشنو غادي ندير؟ شي حاجة في الانترنت، بحكم انا تنشد ال service 6 سوايع، 8 سوايع، 4 سوايع، ما كاين ما يدار، donc مريح. شنو غادي ندير؟ انا اصلا ال PC ما كنتش نعرف نشعلو. انا جايكم الهضرة علاش تنقول لكم PC ما كنتش نعرف نشعلو، لانه ما كانش les moyens موفرين ليا، اي التليفون ما شريتو حتى خدمت راسي. بديت تنبحث هاك هاك، تندخل ال domaine ديال ال trading، ديال تداول العملات الرقمية، تن investir ديك 2 المليون، بقيت خدام، ربحت شي مليون، شي 10,000 درهم. ولكن من بعد ما قريت درت formation ربحت شي 10,000 درهم. ربحت ديك 10,000 درهم في ليلة وحده، بحال 2 المليون ديالي و10000 درهم ربح هي 3 المليون، 3000 دولار في ليلة وحده. بقات لي 300 دولار، يعني مشات 2 المليون و140 الف ريال في ليلة وحده. انا نعست مع 12، سديت واحد الصفقة مع 12، نعست، الفجر فقت لقيت طايح هذاك الشيء كامل. السبب هو كانت اوكرانيا، كانت روسيا ضربات اوكرانيا يعني في الحرب. صافي مشات لي 2.5 المليون تقريبا، بعت هذاك الشيء اللي بقى، انا وليت خاسر في l'affaire. اشنو غادي ندير؟ بديت كنقلب تاني على شي طريقه، والحمد لله. راه هادشي علاش تنقول لكم الواحد راه ديما ما يعكسش، راه كل ضريبة فيها تعليم. بديت كنقلب تاني على شي طريقه باش ن récupérer دوك الفلوس انا ديال خدمتي، خاصني ن récupérer وندير شي حاجة. هي منين غتجي؟ منين غادي هادشي اللي درت التالي اللي خلاني نخرج اصلا، اللي خلاني الحمد لله نكون بخير ونوفر فليسات وندير مشاريع وداك الشيء صغيورين. المهم باقي ماشي شي حاجة supérieure، ولكن ça marche احسن من الوظيفه. donc الفيديو غنقسمو على جوج، تصنتو ال partie الثاني اللي غادي نكمل فيها القصة ديالي. الناس اللي بغاو يعرفوا بطبيعة الحال. تهلاو لي فروسكم، السلام عليكم. بالنسبة للاخوان، هذه ال partie 2 من القصة ديال حياتي، كيفاش دخلت المخزن، علاش خرجت من المخزن، شنو الخدامي ولا des projets اللي درت اللي خلاوني واحد شوية نستغنى على زعما الوظيفه. المهم اللي ما شافش ال partie الاولى يرجع الفيديو اللي قبل باش يفهم. بالنسبة لل partie الاولى خليناها في كنت في الباك، وكيف ما قلت لكم انا كنت انا والوالده، كانت الوالدة كتخدم، donc خاصني شي حاجة باش نصوفي كيف ما تيقولوا، حيت ما بقاتش قاد باش الوالدة تبقى تخدم عليا وانا راه وليت كبير وداكشي. اشنو درت؟ فكرت في الحريق. وحنا اصلا هاد الجهة ديالنا وهاد المنطقة ديالنا كنموتوا على برا، وحد الان باقي تنبغي برا باش ما نكونوش. فكرت في الحريق، نضنا شنو عندنا الدار ديالنا تنحط حطتها الوالدة في الرهين وهزيتنا الفلوس، مشيت حرقت 8 المرات، 8 المرات. اش وليت تنقول واحد الوقيته، تنقول اقسم بالله يا ربي اسمح لي على هاد الهضرة، تنقول يا ربي نموت وما نرجعش باش ما نشوفش الوالدة تخلص في هذاك كريدي وانا مريح ما درت والو بهاد الفلوس، يعني عاد ضيعت الفلوس وصافي. تنقول يا ربي اما ندوز اما نموت، اما يعني نحرق نمشي لاوروبا، اما نموت، اما الرجوع ما كانش عندي. واللي مكتبه لك غتوصلك. ورجعت، مني رجعت لقيت البيبان كاملين مسدودين. عندنا تقريبا واحد 1000 درهم في الشهر خاص نخلصوها ديال البنكه، زيد عليها المصاريف، donc خاصني شي طريقه باش ندخل الفلوس. كون ما دخلتش المخزن كنت غندير شي طريقه اللي خارجه على الطريق صراحه، كون ما دخلتش المخزن كنت غندير شي طريقه اخرى. donc كيف ما قلت لكم انا كان عندي l'avantage ديال l'athlétisme، كنت كنجري، دفعت la licence ديال الجامعة الملكية للالعاب القوى، تقبلت في المخزن. عيطوا عليا، هذا بنادم تيبقى يسول شنو المخزن، من الاحسن بلا ما تعرف، صافي دابا خرجنا منه ولا طلع. مشيت دوزت stage، دخلت العام الشهرين الاولى من بعد stage، الشهرين الاولى من تخرجت بان ليا ال plan ما بلانش، ما صراحة ما عجبنيش الحال. اشنو وليت تنخطط شنو غادي ندير؟ كانت عندي 2 المليون ديال ال rappel، فهمت؟ كانت عندي 2 المليون ديال ال rappel. شنو غادي ندير؟ ما شنو غادي ندير؟ مع العلم انا l'informatique ما كنت كنعرف فيها حتى حاجه، انا PC ما كنتش نعرف نشعلو باش نكونوا فاهمين، حيت ما كانش عندي. صافي التليفون بديت تنقرا، شد الطريق، تلقى الطريق بحكم ال service كاين فيه الفراغ، يعني ال service كنخدم سويعاتي كنشدهم الفراغ، donc التليفون خاص ما نبقاش غير نسكيبي في فيديوهات وكذا. يعني وليت تنقسم الوقت، ساعة تندير القرايه. اشنو تنقرا؟ تنقرا هادشي ديال الانترنت، وهي تبان لي في التداول. نط مشيت درت كورسوات ديال التداول، التداول يا اما التداول شي شهرين، دفتر وستيلو، راه عملت معايا دفتر، ما نوري لكم الدفتر ديالي، الدفتر والتداول والشمعه ملي تتكون هكا تتهبط، تداول العملات الرقميه، trading، سولانا معنا في باينانس، البيتكوين، الايثيريوم، هذا المهم معنا، المهم بزاف ديال العملات. بقيت خدام في التداول شي 15 يوم، ربحت فيها مليون، يعني ولاو 3 المليون، ولاو 3 المليون. واحد النهار ساليت واحد الصفقه، سديتها، مازال ما سديتهاش، يعني انا شاري في يعني دوك الفلوس مانفيستيهم 3 المليون، شاري من هادي شويه، من هادي شويه، من هادي شويه، من هادي شويه، باش تطلع هادي تنبيعها، تتهبط تنخليها، تطلع هادي تنبيعها. فقط لقيت بقات 500 دولار من 3 المليون، من 3000 دولار، يعني من 3 المليون بقات 5000 درهم. اشنو؟ فين كانت الحرب، روسيا ضربت اوكرانيا، ديك الليلة هبط كلشي، البيتكوين لحق 19000، 19 المليون لحق، دابا راه لحق شي 160000 ولا ما. وما كنصحش بهذا التداول، ما كنصحش به، وبلا ما تدخلوا عندي في les commentaires تقول علمنا التداول، هادي هادشي مابقاش نديرو انا، وهادشي ديال الانتر، هادشي كامل اللي غنعاودو لكم راه مابقاش نديرو. مشات ليا قلت لكم. تقريبا 3 المليون، لانه بعت داك الشيء الاخر صافي، سديت هذاك الشيء، سديت داك ال compte، طلع لي الدم. وليت ثاني تنبحث شنو غادي ندير، لانه ما كاينش استسلام. شنو غادي ندير باش غادي نصوفي، باش نخرج من هذا ال domaine اللي انا اصلا ما حاملوش. ماشي ما حاملوش comme quoi راه خايب، ما حاملوش حيت ما توافقش معايا. انا تنبغي نعيش حر، تنبغي نسافر، تنبغي نضحك، تنبغي ندور، تنبغي نخدم على راحتي، تنبغي نصور الفلوس. عندي طموح كبر من هاد ال niveau ديال المخزن، donc ما غاديش يخدم ليا. صافي بديت تنقلب شنو غادي ندير، شنو غادي ندير، شنو غادي ندير. وليت تنقرا في الانترنت تاني عاد التليفون، ما لا PC لا والو، ما شريت PC انا حتى الاخر. وليت تنصور فلوس، تنقرا تنقرا. اش وليت تندير؟ وليت تنبيع المتابعين، وليت تنبيع المتابعين ديال les chaînes YouTube، les pages Instagram، les pages Facebook وتيك توك. وليت تنبيع المتابعين، خدام هاك بارك يا سلام. المهم صورت فيها مصايريفه حتى هي شويه، ولكن دابا راه ما بقاتش. بلا ما يجي شي واحد يقول لي وريني ولا كذا، هادشي راه ما بقاش تنديرو، لا بالنسبة للبنات لا بالنسبة للدراري. الله يسهل عليكم، راه لا بحثتو غتلقاو، ولكن انا راه ما بقاش ندير هادشي. وليت تنصايب، وليت تنجيري les pages ال famous people، دراري مشهورين دوك ديال تيك توك وبنات ديال تيك توك وداكشي. وليت تنجيري لهم les pages، تنفعل لهم الربح. كنت اصلا انا كنهضر مع ميطا، نتواصل مع فيسبوك وداكشي، donc كنت نتواصل مع ال support، كانوا تيعطيوني les pages وتنجيريهم ليهم بواحد النسبة مئوية في الشهر، نسبه مئوية من المدخول الشهري. حتى هذيك تنديرها en parallèle مع البيع ديال المتابعين. اللي بغى يدخل la chaîne ديالي ديال يوتيوب اللي كنت دايرها وانا خدام تنبين فيها وجهي، راه هي سميتها المعلومة الخام، كاينه في يوتيوب، راه فيها شي 14 K ولا 15 K، كندوي فيها على الربح من فيسبوك. شوية وليت تندير les pages فيسبوك، ما خليت ما درت صراحه. اشنو درت؟ l'e-commerce. درت l'e-commerce، اول حاجة بديت بها، بديت بالبيجامات ديال البنات. كانت خرجت واحد ال serviette ensemble فيها فالنسيا فالنسيا، كنت خديتها من l'usine. درت commande باش طبعوا ليا، درت commande باش طبعوا ليا شي سلعه يعني ديالي personnelle. وخدمت معايا دريه في تطوان، تحية ليها، وخدمت معايا واحد الدري في قلميم تيطلق ال ads، ودريه في تطوان تدير confirmation، وانا في ال service تنجيري هادشي. اقسم بالله انا في ال service راه تنوازن، راه باش تكونوا باش تفهموا اللوكا كيفاش راه تنوازن بين ال service وبين الخدمه، ومقاتل، ما كاينش مقاتل، ما كاينش شي مرحمين. تنطيح في هادي تنوض في حاجة اخرى. تايق راه غادي واحد النهار غادي ندير مصايريف وغادي نولي بخير وغنخرج من ال service. هذا هو الدافع والحافز اللي كان دافعني. تقاتل تقاتل تقاتل. المهم تقريبا 4 سنين، 4 سنين ولات مصايريفه داير. اش وليت تندير؟ وليت تنبيع ونشري في الماطر ديال الماء، اي حاجة تنبيع ونشري فيه. تنجي بحال هكا congé، تمشي السوق ولا تمشي على صحاب برا اللي تيجيو، تنعرفهم اللي تيجيو من برا، يعني من ايطاليا ومن اسبانيا ومن داكشي. تنعرف دوك les machines اللي زوين، marque طاليان كذا. المهم تنبيعو نشري فيهم حتى هما، تنزيدهم تنحطهم، راه غتلقاهم محطوطين في la page الا هبطتو لتحت. بقيت ضربت شي 4 سنين، درت شويه، المهم درت شي حاجة ديال الفلوس، ماشي بزاف شي حاجه. اش وليت درت؟ ونوض نشري ارض. كلشي قال لي التمريض، كلشي قال لي مسطي. شريتي ارض في داك الخلا، شريتها في واحد الخلا، ارض فلاحيه. كنت باغي نشري بقعة ما تفهمش مولاها ونشري ارض بهدف استثماري ماشي بهدف. شريت ارض، ولكن قبل ما نشري الارض انا كنت مخطط اشنو بغا ندير في ديك الارض. كنت داير مخطط ديك الارض غادي ندير فيها projet ديال la serre ديال الدجاج، دوك الكواره ديال الدجاج طوالين ديال الدجاج الرومي. هذاك projet زوين، اللي عنده فلوس راه projet زوين، واخا مؤخرا ولا فيه الاحتكار. درت formation وانا خدام فيها تقريبا 3 شهور، formation ديال تسمين الدجاج الرومي. عرفت فيها القانون، عرفت فيها كيفاش تشد الرخصه، عرفت فيها كلشي. واصعب رخصه خطيرة من عند l'ONSSA، المكتب الوطني للسلامة الغذائيه. سير هوك سير هوك سير هوك سير هوك. المهم بقات خاصني الارض، خديت ال formation، بقات خاصني الارض. باش تعرفوا راه حتى حاجة ما تجي في الساهل، تنتقاتل. انا اقسم بالله بعض المرات وقت ديال النعاس ديالي من تنجي من ال service تنكون مازال مثلا مازال ما كملتش شي cours، والله ما تنعس، والله ما تنعس حتى تنكمل. وبزاف ديال les formations اللي درتو انا داخل ال service، راه ماشي ال service تمشي تنعس وتمشي تطرخا، تشد دوك 2 دريال، تتقول صافي راه حكمت الحياه. دوك 2 ريال ما يكفوكش حتى احتياجات اساسيه. راه على الكرا، الماء، الضوء، تعطي لامك، تعطي لباك، صافي سلام. شنو هي 6000 درهم ولا 7000 درهم؟ المهم خديت formation ديال الدجاج اللي فيها القانون وفيها الطريقة وفيها الدويات وفيها كل شيء. المهم الاخوان، راه الفيديو غادي يكمل، خليوها ال partie 3، غادي نلوحو هذا مباشره. ال partie 3 ديال الطريقة كيفاش انا دخلت المخزن، كيفاش خرجت من المخزن، اشنو المشاريع اللي درت ولا الحويجات اللي خدمت فيهم باش خلاتني نتحرر شوية ماديا وخرجت من المخزن. المهم هذا الفيديو ضروري ما غينفعك، وهذه القصة ضروري ما غتنفعك. ال partie الاولى والثانية الا ما تفرجتيش فيهم ضروري ترجع تفرج فيهم باش تفهم علاش كنهضروا وفين غادي السياق ديال الهضره. المهم فين خليناها؟ خليناها فدرت ال formation ديال الدجاج، يعني ديال تربيه الدواجن، ديال المشروع ديال projet ديال تربيه الدواجن. و projet راه كبير ماشي صغير. بقات خاصني الارض. انا هادشي كامل تنخطط ليه بوحدي، ما فراس حتى واحد، هادشي كامل تنخطط ليه بوحدي. بقات خاصني الارض، نت تنقلب تنقلب، تنسكرولي في فيسبوك، تنقلب تنقلب وانا نلقى واحد الارض قريبه ولكن راه بعيدة على الطريق، راه على الخلا. شريتها. شحال شريتها؟ المهم انا نقول لك، شريتها ب7 الملايين ونص، شريتها ب7 الملايين ونص. مشيت كتبت، شديت واحد ال séjour ديال permission exceptionnelle، مشيت كتبت مع الناس مولين الدار، قالوا لي تتسطيتي تتشري في الارض في هذيك الخلا، كون شريتي بقعه كون. قلت لهم انا عارف شنو ندير. باش نقول لك ديما خطط وقضي الغرض، راه ربي غيعاونك. راه ما تديهاش بنادم، راه لا بغى شي واحد ينصحك خاصو يكون دايز من ديك المرحلة وناجح فيها. une fois يبدا تينصح فيك شي واحد، مع عقلك فكر واش هاد السيد داير هادشي ولا ما دايروش. راه كاين صاحبي اللي ما عمرو شرا تا مترو ديال الارض وتينصح فيك حتى ما تشريش ارض تماك، وحقا شري ارض هك وما تشريش هك. المهم مشيت شريت الارض تماك، وقفوا معايا خوالي الله يجازيهم بخير، كتبنا داكشي يا سلام. ارا ليا بديت تنخطط للمشروع، بديت تنجمع في الاوراق ديال البير. المهم الجري الطرديق ديال بصح، خلينا الجري وفلوس. تنجي كل congé تنخلي 4 المليون، 5 المليون. au même temps كنت خدام في الانترنت، يعني كنت في ال service وتنخدم في بزاف ديال الحوايج في الانترنت. وكيف ما قلت لكم، ما يجيش عندي شي واحد يقول لي خويا وريني كذا، انا مابقيتش ندير داكشي وداكشي بقى صافي داز. راه بحال راه غتلقى، ولكن انا باش نجي ونقول لك هاكي اشنو، راه انا قلتها في الفيديو اللي فات فاش كنت نخدم. الا بغيت تبحث راه تبحث، داكشي غتلقى فيه ميد. راه la chaîne ديالي اللي كنت تنحط فيها فيديوهات وانا خدام سميتها المعلومة الخام، راه رجعت ليها غتلقى فيها الفيديوهات ديالي. المهم بديت تنتقاتل مع ديك الارض بشوية بشويه، درت ال grillage، حفرت البير، وهادشي كامل راه عيل البير حفرته ب9 المليون. هادشي كامل درت ال plan، ما بنيتش، ما لقيتش باش نبني. يعني راه خاصك واحد 60 مليون ولا 70 مليون باش تبني. ما لقيتش باش نكمل، بديت ما لقيتش باش نكمل. انا اصلا déjà كنت داير في راسي projet، لقيت باش نكمل غنكمل، ما لقيتش باش نكمل غنبيع على اساس projet، و bien sûr غيكون فيها ال profit ديال الربح، لانه انا زدت فيها ودرت ليها، ما بقاتش ارض عاريه، ولات مشروع. حتى لهنا فاهمين؟ صافي بقيت بشوية بشوية بشويه، خدمت عليها شي عام. مني وصلت les limites، يعني بغيت نخرج وفكرت انني بغا نخرج، نتبعتها، مشيت انفيستيت في حوايج اخرين، في اراضي اخرين صغيورين داكشي. صافي donc ولا تيبان ليا بانه راه ولا عندي واحد الاستقلال مادي، نقدر نخرج. une fois عرفت راسي راه غنقدر نخرج، مشيت حطيت libération ديالي، تفاهمت مع الناس ديال الخدمه، الله يعمرها دار.